ما شاء الله. ان شاء الله من اعلان اعلان، ولا تخابر ولا تقولوا. زعلان. جايتنا امس صروم امس وندمت عليه هذيك. وهذا رديته يحرصك وش؟ مو يحرصني، سكرته هذا اذا طالب فلوس ذا. جاي وين على عقال وعلى البش وعلى المصاب. يطالبك بفلوس. فلوس. دوك شوف كيف ها. ها خير. فاهموا. وش مستوي؟ شو مشكلتك؟ شو مشكلتك؟ انت وش تبى يا هنا؟ شو مش انا فلوس باقي، انا اعطي فلوس خلاص. فلوس مال وش؟ مال بيس، مال اكل، هذا ما في ازر. فلوس ليش ما في ازر انت؟ فلوس ما في. ليش ما فلوس ما في؟ ليش ازر هذا؟ انت ما يقدر شوية صبر. واحد وش صبر انا؟ واحد شهر بس. واحد شهر ليش؟ انا واحد شهر. واحد شهر. انا كلم جالا سمسم هذا سيارة هذا ما شغل. لازم هذا بترول. انا كم مرة فلوس ما في. زين هو يقول شك شك شك. اقول خبر انا شك. فلوس ما موجود. ما في يكون هذا منه شوي. سمسم هذا شغل شغل. شك. يقول لك اصبر عليه لنهاية الشهر بيعطيك فلوسك وزيادة. صفر. واحد شهر زيادة. انا واحد دقيقة ما في انتظر، واحد دقيقة، واحد دقيقة. انا على الحين فلوس سيدا كلام، سيدا كلام. تراها واصلة هنا، واصلة هنا، ولا تزيدنا عن التو. الحين اسوي مصيبة فوق مصيبة الحين. ليش؟ شنو اللي فيه؟ ليش انت؟ ليش ما في زعلان؟ انا فلوس. شنو ما في زعلان؟ ما في زعلان انت. انا مش دخلني. تو زعلان اقول لك هناك حركة، هناك بتزيد المشكلة هناك. هلا دوايو الله اعصرك كثير. شو ما في زعلان؟ هربان انا زورو. الله يلعن ابليس الملعون. يا اخي استهدى بالله فهد. يا فهد لا انا اقول لك يجي شيخ واحد لكن ما يجي شيخ انا. ايش خلي بالي انا فلوس اعطيك. زرب هذا زرب ما في فايده. اسمع ما في فايده. انزين اسمع. ما في كركر زيادة. ليش ما في كركر؟ ما في كركر. ما في انت ما في كركر زيادة. اسمع انا فلوس ريد. وش اسمع اسمع. هذا الريال وش ريال؟ كان يحس بعمره انه بيستوي راعي فلس. انا فكر فيك يا شيخ. وش انت؟ وش انت؟ فلوس ما في، واحد ريال ما في فلوس. لكن قدر فلوسه فلوسه فلوسه. ليش انت؟ ليش ما فيك زعلان انت؟ ضرب انا ضرب. ما فيك زعلان. ضرب انا. انا ضرب. ضربت شباب قدامه عشان يخاف ويرهب، هو ما فاده. والله ما فاده. بعدك شد. شدك. انت مو في فكر خوف مشان انت؟ فكر في خوف مشان انت؟ شو اسوي؟ كذا يريد هذا ونصلح. اخاف تزيد مشكلة فوق مشكلة بعد. ولا اعرف شو دواك انت. فلوس اعطيك كلام سيده. ما في كلام فلوس، ما في كلام فلوس. ولا مني في قوة. بتزيد المشكلة. والله العظيم يا اخي تزيد المشكلة ما في حل، ولا دواي احنا بخليك داخل هالحفاف ذا. فلوس اعطيك ما في ما في خير، ما في ما في فايده. ما في كركر زيادة. اي ليش كركر؟ فكر انت في خوف مشان انت؟ والله بزرعت لك من هنا. جرب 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 ابوي لو ما مشكل. جرب جرب جرب. انا تليفون جرب ما مشكل. جرب جرب انا تليفون ما مشكل. والله انت اجلس بنتفاهم. انا ما اريد اجلس. انا كم مرة خبر انا ما اريد اجلس، ما اريد اجلس، ما اريد اجلس والله. انا فلوس اعطي انا رو. انزين صوتك لا ترفعه. ايه شو مشكلة انت؟ شو مشكلة انت؟ انا تليفون واحد دقيقة. لا انا اشوف فارينا ما شاء الله حلو. ليش علينا حلو؟ حلو. هذا دبي ستري. ما شاء الله دبي. عصر الحين. ما في زعلان، ما في زعلان انت. ما في صلح زيادة. اسمع ما اعطي فلوس. فلوس ماشي. انت شو مشكلة؟ واللي تبى سواه سواه. انت ما اعطي فلوس، اعطي فلوس اعطي. انا اقول لك ان فلوس ماشي. انت مسؤول؟ واللي تبى تسواه سواه. زين okay ماشي. okay زين. انا زين. يشتكي هذا. خله يشتكي شهر شهرين ثلاثة أربعة بتطلع من السجن. وابوي سجن.